الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطر، اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. اللهم إنا نسألك الأمن في البلد، اللهم إنا نسألك الصلاح في الولد، اللهم إنا نسألك العافية في الجسد. اللهم ربنا وإلهنا ومولانا وخالقنا ورازقنا، اللهم من كان منا مهموما ففرج همه، اللهم من كان منا مديونا فاقض دينه، اللهم من كان منا مريضا فاشف مرضه. اللهم اجعل هذه الدقائق تشهد لنا عندك يوم القيامة. اللهم لا تصرفنا من هذا المكان إلا وقد قلت لنا قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. يا أحبابي، أعظم ما يطلبه الإنسان ويسأله من الله عز وجل أن يدخله الجنة، وقد ورد في الحديث أن من سأل الله الجنة ثلاثا قالت الجنة اللهم يا رب أدخله الجنة. فنسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن يدخلون الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. ولكن يا أحبابي، هناك أسباب لدخول هذه الجنة، وأعمال إذا عملها الإنسان وأقوال إذا قالها دخل الجنة. فأولها شهادة أن لا إله إلا الله، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من عبد قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا أدخله الله الجنة. فقال الصحابي الجليل أبو ذر الغفاري: وإن زنى وإن سرق يا رسول الله؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قال: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قال: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق رغم أنف أبي ذر. فكان أبو ذر الغفاري يحدث بهذا الحديث ويقول: رغم أنف أبي ذر. من يقول لا إله إلا الله ويموت على ذلك يدخل الجنة، إذن هذا أمر عظيم. ولذلك هذه الكلمة هي أعظم كلمة في دين الإسلام، لأن يدخل بها العبد الإسلام ويدخل بها الجنة. وأيضا في الحديث الآخر: من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. طيب، كيف أعيش مع لا إله إلا الله؟ وكيف أضمن أني أموت على لا إله إلا الله؟ هذا الأمر بيد الله، فموت الإنسان وأجله لا يعلمه إلا الله. لكن يا أحبابي، ثق تماما أن من أكثر من لا إله إلا الله بقيت على لسانه حتى عند موته. كم قلتها أنا وأنت هذا اليوم؟ وقد ورد في فضائل لا إله إلا الله أحاديث كثيرة تدل على فضل لا إله إلا الله. منها حديث: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة كانت كعدل 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومحيت عنه 100 خطيئة، وكانت حرزا له من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر منه. الفضائل الخمس هذه في لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 100 مرة، هذه كم تأخذ منك؟ تقريبا 6 دقائق، فتكون في حرز الله سبحانه وتعالى ولا يقربك شيطان، وكأنك أعتقت 10 رقاب. شوف الناس الآن يتجمعون مئات البشر وآلاف البشر يريدون يعتقون رقبة واحدة تصعب عليهم، وأنت كل يوم تعتق 10 رقاب بهذا الذكر العظيم. أيضا هذا الذكر لا إله إلا الله نجى الله به نبي من أنبياء الله من كربة عظيمة، ليست كربتي أنا ولا كربتك، إنما كربة لا يعلمها إلا الله، وهو نبي الله يونس حينما ابتلعه الحوت نادى في الظلمات: أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هذه الكلمة قال الله عنها: فاستجبنا له، يعني على الفور، ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. أي أن هذه الكلمة ليست ليونس وحده، إنما لمن؟ للمؤمنين كلهم. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: دعوة ذي النون إذ دعا بها وهو في بطن الحوت: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، ما دعا بها مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له. أين أنا وأنت عن هذه الكلمة؟ كم قلناها هذا اليوم؟
إذا نحرص على هذه الكلمة، وهي من أعظم الأذكار ومن أعظم كلمات لا إله إلا الله، لأن العلماء يقولون احتوت على توحيد لا إله إلا أنت، وعلى تسبيح سبحانك، وعلى استغفار إني كنت من الظالمين. وبها ابتلع هذا الحوت هذا النبي فأصبح في أحشاء حوت، مكان ضيق جدا، لا ماء لا هواء لا طعام لا شراب، لا أحد يسمعك، حتى ولو ناديت وصحت بأعلى صوتك ما ينجيك من هذه الكربة إلا الله عز وجل. فنادى من هو أقرب إليه من حبل الوريد بهذه الكلمة، فأمر الله هذا الحوت ألا يهشم له عظما ولا يمزق له جسدا ولا يؤذيه بأي أذى، بل وأمره أن يحمله من قعر البحر فيلقيه على ساحل البحر سليما معافى. اجعل لا إله إلا الله هذه مشروعك. سبب ثاني من أسباب دخول الجنة الصلاة، هذه الصلاة التي أنت تصليها احمد الله يا أخي أنك تصلي لله. كم على وجه الأرض ممن يأكلون ويشربون من رزق الله ولا يعبدون الله، حوالي 8 مليار كفار بالله عز وجل، و2 مليار مسلمين، لكن ترى المحافظ على الصلاة ومن يصلي بخشوع ومن يأتي إليها ويصليها في المسجد قلة قليلة. الصلاة لا تصلى إلا في المسجد كما صلاها الرسول صلى الله عليه وسلم، فلذلك قال صلى الله عليه وسلم من صلى البردين دخل الجنة. البردين اللي هي العشاء والفجر. وأيضا من حافظ على هذه الصلوات الخمس كنا سببا في دخوله الجنة ونجاته من النار. أيضا النوافل قال صلى الله عليه وسلم من صلى لله 12 ركعة في اليوم والليلة تطوعا بنى الله له بيتا في الجنة. بالله تعجزك 12 ركعة؟ هذه يسيرة، 2 بعد المغرب، 2 بعد العشاء، 2 قبل الفجر، 4 قبل الظهر، و2 بعدها. هذه النوافل الثابتة. طيب لو زدت أنت وصليت الضحى وصليت قيام الليل فأنت ممن أحبه الله عز وجل، لقول الله عز وجل في الحديث القدسي وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ورجله التي يمشي بها ويده التي يبطش بها، ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. سبب ثالث من أسباب دخول الجنة يا أحبابي هو كثرة الذكر. الذكر هذا الذي تذكر الله عز وجل يذكرك الله عز وجل، هذه من فضائل الذكر أن الله يذكرك باسمك واسم أبيك. لكن الرسول صلى الله عليه وسلم حينما لقي إبراهيم ليلة أسري به قال وأكرم أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة قيعان وأنها عذبة الماء، وأن أخبرهم أن الجنة طيبة التربة وأنها قيعان وأنها طيبة التربة وعذبة الماء وأنها قيعان وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. تريد تغرس لك شجر في الجنة، عليك بسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. هذا نبي يوصي بها، نبي من أنبياء الله من أولي العزم من الرسل وأبو الأنبياء وسيد الحنفاء إبراهيم عليه السلام يوصي نبينا ويقول أكرم أمتك مني السلام. وهذه الأشجار ما هي زي أشجار الدنيا، شجرة في الجنة يسير الراكب في ظلها 100 عام، وشجر الجنة سيقانه من ذهب. إن كان الناس يتسابقون على الدينار والدرهم الآن، بعضهم الآن يأكل من الحرام ويذهب إلى ربا ولا يعلم، يقول أريد أعيش. يا أخي ترى العيشة والسعادة هنا داخل الصدر، إذا اطمأن قلبك فأنت في سعادة. الصحابة كانوا في فقر وفي ألم وفي طرد من ديارهم وفي جروح من الحراب، ومع ذلك كانوا سعداء، يتلذذ أحدهم بعبادته، حتى الصلاة وهي صلاة لا يقطعها والسهم يضرب في ظهره. لماذا؟ لأنه عايش في سعادة. فلذلك تلذذ بهذا الذكر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، واغرس لك أشجار في الجنة. وأيضا من فضائل هذا الذكر أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال أحب الكلام إلى الله 4: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وقال أيضا لا أنا أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. لا إله إلا الله. طيب ماذا طلعت عليه الشمس؟ ماذا شركت عليه الشمس هذا اليوم؟ شركت على الأرض هذه فقط؟
لا يا أخي، كواكب أخرى ومجرات وعالم وأفلاك لا نعرفها، بعضها لا نعلمها ولا ندري أين نهاية هذا الفلك. لذلك خير لك من هذا كله قل هذه الأربع كلمات. وأيضا من فضائل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أن الرسول صلى الله عليه وسلم مر بشجرة يابسة ومعه عصا، فضرب هذه الشجرة بهذه العصا فتساقط ورقها، فقال إن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لتحاط من ذنوب العبد كما يتحاط ورق هذه الشجرة. أيضا من الأسباب الموجبة لدخول الجنة الاستغفار، وقد ورد فيه حديث شداد بن أوس حينما قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال سيد الاستغفار أن يقول العبد لا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أنا ذنبي وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. من قالها من النهار موقنا بها فمات من ليلته دخل الجنة، ومن قالها من الليل موقنا بها فمات من يومه دخل الجنة. إذن الذكر هذا فقط قله في النهار وأنت موقن به، لو مت في الليل تدخل الجنة. وأيضا لو قلته في الليل ثم مت في النهار وأنت موقن بهذا الذكر تدخل الجنة. طيب، سبب آخر من أسباب دخول الجنة يا أحبابي هو قراءة آية الكرسي دبر كل صلاة. من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. هذا هو الحديث كما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم. وآية الكرسي هي أعظم آية في كتاب الله يستشفى بها يا أحبابي، وهي آية من آيات التوحيد لأنها تدلل على اسم الله الأعظم. وأيضا ورد في فضائلها أمور أنها تقال في أذكار الصباح وأذكار المساء تحميك هذه الآية، لا يقربك شيطان، حتى كما ورد في حديث الصدقة لما كان أبو هريرة يحفظ الصدقة فجاءه شيطان فسرق ثم في الثالثة قال له إني أخبرك، فأخبره بهذه الآية فقال إذا قرأتها فإنه لا يقربك شيطان حتى تصبح. فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدقك وهو كذوب. أيضا من الأسباب الموجبة لدخول الجنة يا أحبابي إماطة الأذى عن الطريق، فإن رجلا أزاح غصن شوك أزاله من طريق الناس يبتغي بذلك وجه الله فغفر الله له وأدخله الجنة. طيب، أنت تجد حجر، تجد حفرة في الطريق ضع فيها حجر حتى لا تسقط فيها سيارة أو يسقط فيها إنسان كبير في السن أو أعمى، هذا من إماطة الأذى. أيضا حتى لو وجدت أي أذى في الطريق يا أحبابي ينبغي لك أن تزيله حتى تكون ممن سلك أسباب دخول الجنة. لكن بعض الناس حتى الأذى يراه في المسجد، بعضهم يرى أذى في المسجد يعني علبة فارغة أو فاين مرمي يمر من أمامه، يعني منكم بعضهم حتى يسحب برجله كأنه سيموت. يا أخي أزل هذا الأذى إن كان في المسجد أو في الشارع. أيضا من الأسباب يا أحبابي أسباب دخول الجنة الصيام، فإن من صام يوما في سبيل الله باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. أسباب دخول الجنة أيضا منها أن تسأل الله الجنة 3 مرات وأن تستعيذ من النار 3 مرات، لقول النبي صلى الله عليه وسلم من سأل الله الجنة 3 مرات قالت الجنة اللهم أدخله الجنة، ومن استعاذ من النار 3 مرات قالت النار اللهم أعذه من النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أيضا من قال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله حرم الله بهذه الكلمة وجهه على النار. هذه من الأمور التي ينتبه لها. أيضا منها بر الوالدين يا أحبابي، ومنها أيضا طاعة المرأة لزوجها. إذا صلت المرأة 5 وصامت شهرها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي أبوابها شئت. هناك يا أحبابي أسباب كثيرة، لكن أنا ذكرت لكم أقل من 10 ليحرص الإنسان ويركز عليها وينتبه لها ويكثر منها، وخصوصا كثرة الذكر ولا إله إلا الله. أسأل الله الذي جمعني وإياكم في هذا المكان
أن يغفر لنا ما سلف وكان. اللهم ربنا وإلهنا ومولانا أصلح نياتنا وذرياتنا، اللهم أصلح ظاهرنا وباطننا، اللهم أصلح سرنا وعلانيتنا، اللهم أصلح كبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنفانا وحاكمنا ومحكومنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك إيمانا نجد حلاوته في قلوبنا، اللهم إنا نسألك غض أبصارنا عن الحرام، اللهم إنا نسألك خشوعا في صلاتنا، اللهم بيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.